عدى. بس كان سامعين هذا كان بدقوا فيهم. الحصل شنو؟ هذول ما جينا اشتبكنا مع الناس الاول هنا. زي جو بعدين دراسة تكسر فينا. يا بقى صور فيك انا مالك ما جيش دعم سريع. يا انا عبد الرحيم ده ياسي برضه الناس اللي جنبه الجامعة. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. جنينة. جماعة قدام قدام قدام. يا جماعة لسه قدام. موقع كامبو كريسبو، الموقع الذي كانت تسيطر عليه الميليشيات الاثيوبيه. الله اكبر. ولوا هاربين. زي ما شايفين التصميم الحبشي، التصميم الاثيوبي. دي قعدات زي ما شايفين دخول القوات السودانية. دي قعدة ورئاسة وجبنة حية. جوهن السمسم فوق. تم تدمير المعسكر بالكامل، الحمد لله رب العالمين، وولوا منه هاربين. دي المطبخ بتاع الجماعة الأثيوبيين. ولوا هاربين، خلوا نار حية زي ما بقولوا. دي عدتهم، ده الطبيخ بتاعهم، ده طبيخهم. الله أكبر والعزة للجيش السوداني. الله أكبر ولا نامت أعين الجبناء. للكرانك صج بتاعهم، كبودنا يحرى نار حية. الله يسلمك يا ايوه. لا يا نوف، الحمد لله السلامة. كيف الأخبار؟ إن شاء الله تمام يا كيف الأخبار؟ إن شاء الله تمام. كيف الأخبار؟ لا حول ولا ده مخزن لكن ما كثرنا طلق. رامت شعائر الله مرعب. الله اكبر الله أكبر الله أكبر. أنا شايف دي قطية النار الحية. دي دكوة ولا دي شنو دي؟ شطة. الشطة ما كلها. دي شنو ده معلقين هدومهم؟ هدوم بصل ورز.